السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم وليد محمود من قناة بلا حدود على اليوتيوب. ان شاء الله النهاردة معانا تستر الليدات اللي هو الصيني، بيتباع جاهز، بيجي من على النت او بيتباع في محلات الالكترونيات. التستر ده معروف جدا، يعني التستر بتاع اختبار الليدات، تعرف من خلاله تقيس فولت الليدات وتعرف الليدات سليمة ولا فيها مشكلة من خلال التستر ده. انا كنت عملت مراجعة قبل كده عن طريقة ازاي تعمل تستر الليدات بنفسك بتكلفة بسيطة جدا. هتلاقوا اللي ما شافش الحلقة بتاعته هتلاقوا الرابط بتاعه في اسفل الفيديو في الوصف ان شاء الله. النهاردة معانا التستر ده اللي هو جاهز، بيتباع زي ما قلت لحضراتكم. بيجي جاهز كده زي ما هو، بيجي معاه كابلات القياس، تمام، كابلات الافوميتر، وده التستر. ده التستر بتاعنا، دي كابلات الافوميتر، دول اللي بيجوا معاه في العلبة، مفيش اي حاجة تانية. تمام. احنا النهاردة هنعرف ايه فوائد التستر ده، يعني ايه لازمته، هنستخدمه في ايه، هتحتاجه في ايه في الشغل، ايه الفايدة بتاعته، يعني الفايدة اللي انت تخليك تشتري الجهاز ده. تمام. هنفتح دلوقتي الجهاز وهنجربه مع بعض وهنشوف هنقدر نستفيد منه ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. التستر ده زي ما حضراتكم شايفين، تمام، هنا بيتركب كابلات الافوميتر، تمام، الموجب والسالب، وبياخد باور بس. وفي منه بيبقى نازل فيه مفتاح باور هنا، هو بس فيه مفتاح باور هنا، وزيادة في السعر حوالي 80 جنيه زيادة في السعر عن ده، اغلى من ده ب80 جنيه عشان المفتاح اللي راكب هنا بتاع الباور. بس انا ممكن اعمل مفتاح الباور هنا يعني عادي، مش مشكلة. دلوقتي هنفتحه وهنجربه مع بعض. ده بيشتغل 220 فولت، وبيوصل معانا خارج الليدات من 0 لحد 300 فولت، يعني يقدر يقيس معاك اي فولت. تقدر تقيس بيه لمبة واحدة او مجموعة لمبات مع بعض، اللي هو ليد واحد يعني، او مجموعة ليدات مع بعض. كده هو بيقيس وبيجيب لك هنا، بيتخرج لك الكهرباء ويجيب لك هنا الفولت المستخدم في الليدات، يعني الليدات سحبة فولت قد ايه. تمام. احنا هنوصله في الكهرباء دلوقتي. ده كده القياس بتاعه اللي هو اوتوماتيك. تمام. دي اعلى حاجة ممكن يقيسها معانا، اللي هو 300 فولت و3 من 10. تمام. دي اقصى حاجة ممكن يقيسها معانا. احنا دلوقتي هنستخدمه ازاي؟ انا طبعا مش هفتح ده دلوقتي، انا عندي واحد مفتوح من الاول. اللي هنقدر نعمله بالتستر ده، التستر ده تقدر تقيس بيه مثلا ليدات الشاشات، الليدات بتاعت الشاشات. اوكي، دي اول حاجة ودي الحاجة الرئيسية فيه، يعني دي الحاجة الرئيسية فيه ان كل الناس بتجيبه عشان تقيس بيه، تختبر بيه شغل الشاشات. عندنا هنا الشاشات، ركزوا كده في الفولت ده. تمام. عندنا دي مثلا ده ليد راكب في شاشة مثلا، عايز تعرف سليم ولا بايظ، هتوصل كده نور معانا اهو. تمام. ده كده اخد 25 فولت. تمام. ده قايس معانا 25 فولت. انا مش عارف هو واضح على الكاميرا ولا ايه، بس عشان خاطر خليه ورا شوية كده عشان يبقى واضح. خمسة وعشرين فولت. ده تقدر تقيس بيه مسطرة واحدة او مجموعة مساطر مع بعض او لمبة واحدة براحتك. تمام. هو بيظبط الفولت بتاعه بيظبط الفولت الخارجي بتاعه اوتوماتيك. ودي مسطرة تانية عايزين نشوفها مثلا هتشتغل ولا لأ، بتاخد كام فولت، كل ده هيبان معانا. دي شغالة معايا على 19 فولت و3 من 10.
19 فولت و3/10. تمام. دي كده موضوع الشاشات، صيانة الشاشات. دي كده بالنسبة لصيانة الشاشات. طيب ايه نقدر نعمله تاني بالتستر ده؟ في عندك لمبات الليد مثلا. لمبة الليد دي عايز مثلا اجربها اعرف سليمة ولا بايظة، ايه اللمبات اللي بايظة فيها. كل ده هنقدر نعرفه بحاجة بسيطة جدا. مثلا تقدر تقيس بلمبة واحدة. اللمبة دي كده قايسة معايا 3 فولت، 3.2، حوالي 3 فولت. تمام. مش عارف هي باينة قدامكم على الكاميرا ولا لأ. 3 فولت، من 3 ل3.2 يعني. تمام. من خلاله هتقدر اللي انت تقيس لمبة تقدر تحدد ايه اللي بايظ وايه اللي سليم هنا. تمام. لو انت بتعمل صيانة في الشغل ده. تمام. وتقدر تقيس بيه مجموعة مع بعض، يعني مش شرط واحدة بس. يعني انت هتوصل كده هو بيثبت نفسه اوتوماتيك يعني. بس المهم نبقى موصلين الاول صح. كده لو كده الجزء ده كده سليم، الجزء ده كده فيه مشكلة معانا. تمام. انا هنا بيوضح لي بس معايا كده. انا عرفت ايه؟ ان اللمبة اللي في النص دي كده بايظة. يا رب بس تكون واضحة في التصوير. تمام. نقدر نقيس بيه مجموعة مع بعض زي ما حضراتكم شايفين. مثلا ناخد الصف ده كده. كده يقدر يبين لي مثلا ايه اللمبات السليمة وايه اللمبات اللي بايظة في مجموعة الليدات نفسها. كمان لو ركزتوا على شاشة التستر نفسه بيكتب لك الفولت المستخدم في إضاءة الليدات دي. تمام. دي حاجة تانية. في كمان حاجة، جرب نوع لمبات تاني عشان ايه نقدر نعرف هو بيشغل كل حاجة ولا لأ. ده نوع تاني. تمام. مثلا موجب، سالب. وكده ايه تشتغل تمام، مفيش مشاكل. بس في طبعا اللمبات اللي انا بجرب عليها دي هي اصلا فيها اعطال، مش لمبات جديدة يعني، مش سليمة. تمام. هي في اعطال حتى باينة ان في لمبات هنا ايه بترعش ايه، وفي لمبة في النص هنا بايظة. تمام. هو من خلال التستر ده هتقدر تحدد الفولت بتاع اللمبة وايه اللمبات السليمة وايه اللمبات اللي بايظة. يعني انا عايز اعرف دي كام فولت بسهولة. قام جاي موصل كده، هيكتب لي على الشاشة هنا على التستر 3.2 فولت. كده انا عرفت اللمبة دي كام فولت، هقدر استبدلها بحاجة تانية تنفع مكانها. تمام. دي كده حاجة تالتة، ان انا مثلا ممكن اقدر اقيس الليدات اللي هي العادية. تمام. الليدات العادية، اي ليد من دول ممكن ان انا اقدر اقيسه. اي ليد اقدر اعرف ده كام فولت بالتحديد بالظبط من خلال التستر ده. عندنا هنا الموجب والسالب. اوكي. ادي الموجب وادي السالب. دي 2 فولت، 1.9، 2 فولت. تمام. مثلا طبعا كل لون بيختلف على فكرة في الفولت بتاعه، في الاستهلاك بتاعه، في الفولت بتاعه.
الاخضر ده مثلا نشوفه بياخد كام فولت. دي 3 فولت، 3 و2. تمام، واضحة ان هي منورة اهي في الصورة. نجرب الازرق بياخد كام فولت. الازرق 3 فولت، 3 و2 برضو. تمام. الاحمر احنا برضو ايه بناخد فكرة مع بعضينا يعني. ممكن الحاجة دي تبقى مش مهمة بالنسبة لك، بس بتبقى مهمة بالنسبة لحد تاني، فانت مش شرط اللي انا بعمله ده يعجب كل الناس يعني. الاحمر هنا 2 فولت برضو، 1 و9، 2 فولت. زي ما قلت لحضراتكم مش شرط اللي انا بعمله يعجب كل الناس، المهم حد يستفيد منه. لو واحد هيستفيد يعني احسن من مفيش. تمام، عشان برضو في ناس بتشوف ده مش عارفة بتاع ايه، ولو انت اشتريته تبقى عارف هتستخدمه في ايه. تمام. ده الابيض قايس معانا 3 و2، 3 فولت، هو 3 فولت. تمام، احنا كده عرفنا ده بيستخدم في ايه بالتحديد، عرفنا استخداماته. واللي مش هيقدر يشتري مثلا حاجة زي دي، في انا عامل ازاي تقدر تعمله بنفسك بتكلفة حوالي 10 جنيه يعني. هتلاقي الرابط بتاع الحلقة اللي انا عملت فيها التستر اللي البديل لده. هو مش زي ده بالظبط يعني، اللي انا عامله يشتغل نفس زي ده بالظبط في كل حاجة، بس طبعا مفهوش قياس الفولت. تقدر انت تقيس الفولت بالافوميتر مفيش مشكلة، بس هو حل يعني، حل يمشي لك شغلك وبتكلفة بسيطة 10 جنيه. هتلاقوا الرابط بتاعه في الوصف لو انتوا حابين تاخدوا فكرة عنه. وبالنسبة لده انت كده عرفت ده بيستخدم في ايه. تقدر تقيس بيه اللمبات دي، تقدر تقيس بيه مساطر الليدات، تقدر تقيس بيه اللمبات الليد، تقدر تقيس بأي حاجة، تقدر تقيس بأي لمبات يعني. دي لمبات نوع تاني. تمام، حاجة زي كده. انا مثلا هوصل اهو، تمام. دي فيها عطل عموما يعني، بس هي فيها لمبتين نوروا اهم اشتغلوا. اوكي، قايسين معايا 31، 32 فولت. ليه قايس معايا الفولت ده؟ لان الليدات دي كلها كده متوصله ببعض وعاملين زي سيريا، فانا بيقيس لك حتى اللي محروق متقاس. تمام، حتى اللي محروق بيقيسولك. لكن لو انت عايز تقيس حاجه بالظبط بالتحديد بتيجي على الطرفين بتوعه وتقيسهم. انا عايز اقيس دي، اجي على الطرفين بتوعه واقيسه. مثلا دي اهي قايسه معايا 2 فولت، 1 و9، 2 فولت. تمام. اللمبه الحمراء اللي هي زي دي اللي انا لسه قايسها دلوقتي، دي طبعا فيها مشكله عشان كده منورتش كلها يعني، اكيد في مقاومه فيها مشكله بتاع. المهم يعني انا بوصل لكم الفكره استخدامات التستر ده. يا ريت لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك على الفيديو، دعموني دوسوا لايك على الفيديو. واللي مشتركش في القناه يشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.